اليوم جو بيت لا فورم، راني خو روحي بالنفس تو. شنو حوالكم؟ لاباس؟ انا والحمد لله لاباس. الدنيا بدات تتنفس وتبرد وامورنا مريقله، وانا نموت على الشتاء. نظام دنيا تظلم بكري، كل واحد يشد دارو ويتفرج في سيرياته في افلام ويربي صغارو الاجيال نتاعو طيب العشاء. شنو الصيف والفوضى هذيك الكل؟ وتعمل مكياج منا يسيل والعروقات تبدا شرتله، واعمل النيود والغامق الزهره لامبوبه وتتبرنزه، ولازمك تشري فوندوتان جديد ولا تخلط الفوندوتان بترايف واحد اخر باش يولي الشتاء نعمه. انا نحب الصيف وهي جات الصيف وشيخات الصيف، اما ماذا بيك انا نعمل فيه سومي ولا شهر هكا 3 شهور كمان، واحنا صيفنا مبدع عاد 4 ولا 5 شهور. ليش شفاء عليك يا رسول الله، خلينا في الشتاء خير يا سيدي. الدنيا بردت، واحد يرجع يعمل اشي بوردو اشي احمر تريف الوان اختي اي باهته. شنو هذا؟ دونك اليوم جيت باش نعمل تيم 100% خريفي. اي نعم خريفي. واحد يطلع شويه في الباليت دو كولور يزينا من نيود غوز درا شكونو عليا. نومة الليل يا ربي، نومة الليل. نعرفش كان نتوما كيفي ولا لا. انا فيت عندي مشكله كبيره ياسر وعويصه وقويه برشا، اللي هي انا ما نجمش نرقد تحت الكليماتيزور. وين نرقد تحت الكليماتيزور نصبح مريضه مهسسه، بدني يعلم به كان ربي. اي او ميم طون نسكن في حلق الواد. اي نعم فما نسمه، ولكن كي تحل شبابك باش تتمتع بالنسمه ديك تتمتع زاده بالحس، على خاطر يحده شمالا البحر يحده جنوبا الريستورونات. شو نقول لكم على الليل كيفاش يتعدى وعلى راسي كيفاش يصبح. دونك لو ديليم سي سوا تحل الكليماتيزور وتصبح مريض، سوا تسكر الكليماتيزور وتتمتع بالحس ترقد من نسمه، اما تقوم راسك يوجع فيك من الحس. 3 شهور يتعداو سامباتيك على الخير. توا وليت اولا فراغ حلق الواد على الاخر، دونك ما عادش فما برشا حس. نحلك الشباك ونبدا نتمتع بالنسمه تهفهف فيا هكا وانا راقده للصباح فريمون. دونك الكاليتي نتاع النوم تحسنت، الهوا يتحسن. كو دوموند لو بوبل يا اخي. الدنيا حلوه واحلى سنين هنعيشها واحنا يا ناس عايشين. صوتي باهي، اتونسيون ردوا بالكم واحد يخمم يقول حاجه على صوتي. كلني فخر واعتزاز بصوتي. ايواش يهديكم. باهي اما بعد نبداو عاده في السانديزي من الحديث. اول حاجه ننظف وجهنا من الاوساخ والحاجات الشائبه. دونك شويه اومي سيلير، مع العلم اللي انا عندي شويه ريزيدو تاع مكياج خاطر ما نظفتش وجهي مليح بليكا. بعد ما نظفنا وجوهنا exceptionnellement cette fois-ci, parce qu'en plus ce n'est pas un maquillage ça peut être un maquillage du jour là, mais non, c'est plutôt pour une soirée. Et donc je vais mettre une crème hydratante, مش على خاطر uniquement maquillage في الليل, mais aussi على خاطر ma peau est assez sensible ces derniers temps post épilation. علاش باش نقول لكم واش باش نخلي لكم. عملناش الكريم هيدراتونت. الإتاب نيميرو 2 صباحا مساء ويوم الأحد. الإكران سلاحكم ضد الشمس. ردوا بالكم يهديكم، راهو وجهكم تري امبورطون. راهي الشمس فتقوا من بعض ما تخلي فيه شيء، دونك يهديكم أكل الإكران. بعد ما عملنا لي 2 ايتاب هذوما المهمين باش نانونسي لكم انه لو ماكياج نتاع اليوم سافا اتر ما تفهمونيش بالغلط.
glamour. Qu'est-ce que ça veut dire? شنو يوحي لكم glamour? Je vous laisse découvrir. يا سيدي يا بنت سيدي نبداو بون باس. Je vais prendre ma bébé crème اللي حكيت لكم عليها المره اللي فاتت نتاع 32 الف اللي تلقاوها في المغازا جنرال، تلقاوها في كارفور، تلقاوها في لي كروند سورفاس. اللي الخاصيات نتاعها هما ما لقيناش البانسون تاعنا اهو. الخاصيات نتاعها هما لو فات اللي هي très légère، qui n'est pas très couvrante mais qui n'a pas non plus l'effet d'un fond de teint. Et ce que je cherche, elle a fait une crème de bébé crème. Donc, نرجعوا للباليت نتاعنا الاخرى. Et on va prendre la couleur اللي بجنب الكولور بريفيري نتاعي اللي هي هذه الدوري. شنو باش نعملوا؟ باش ناخذوا البانسو هذايا باش نبلوه بنكته ماء، فريمون نكته ماء. جربت البانسو بلاش ماء، معناتها جربت لا كولور بلاش ماء ياسر باهته، بالماء سان جيت. دونك باش نجيو بالبانسو هذا على لا بوبيير فيكس الكلها ونطلسوها قالت ماما. حاجة تعمل الكيف. نظفوا l'excès منا ومنا. Et je vous montre le rendu. Très bien. توا باش نجيو للكولور هادي البراونيز de la même palette et on va dessiner la banane. خاطر هكا مسايبه. توا باش نحصرو. باش نجيو لهنا. في العينين مانيش باش نعمل برشا حاجات على خاطر لا سوربريز كو جو فولايس نتاع الخريف والغلامور وتانارا سي بوغ ابخي. دونك نجيو توا نتفقدوا هذوما مقدودين بالكدا وكيما العاده وسنستنا العاده on va reprendre ce qu'on a fait الفوق اللوطه. mais avant on va utiliser le concealer de cette palette. انا ما عنديش كونسيلر مي جيتيليز هذاك نتاع الباليت هذيك باش ننظف ديجا على خاطر عندي كي نستعمل دي برودوي يلمعوا الفوق جو بريفير اني ننظف اللوطه باش هكاك نبدا نخدم على باز نظيف. الكونسيلر نصفو بالكدا بالكدا بالكدا. تري بيان. وناخذو بانسو نتاعنا البلا اللي انا ضيعتو اهو نصفوه شويه خاطر اخر مره استعملنا فيه دوغي دونك لازم نضاف. ونعاودو نستعملو لا كولور اللي عملناها قبيليك الفوق في العين الكل. ماناش باش نعملو ايلاينر على خاطر سا ماكياج سامبل. جو في utiliser ce crayon le Woody eyeliner de gauche juste pour dessiner mon regard mais légèrement على خاطرني من بعد باش نعمل اون كولور غامقه في فمي دونك فو ميو ما نكثر لي جو. نجي جوست تحت عينيا هوني شويه. كيما عندي هونايا. et là je vais venir
ساعة نعمل المارون الغامق في اخر العين كيما عملته في البنان بالضبط. جوست نلقى البانسو اللي خدمت بيه هكا هاو. سي تو سكو جو شيرش. الله اعلم البانسو شنو يعمل غادي. دونك نوزرو الفوق. الفاتحه اللي عملناها قبيليكا من فوق كيف on va faire un rappel من اللوطه لهنا باش نزيدو نحلو الغوغار نتاعنا. une dernière touche vu que دخلنا الامور كلها بعضها نجيو لك المارون نتاعنا ونستامبيو بالكدا من هنا باش نسكرو كل شيء. ونيكي العادة vous êtes libre soit vous voulez mettre un eyeliner soit sans eyeliner. نتوما احرار نمشطوا حواجبنا الفوق ونشوفوا عينينا ميزاننا شنو باش نعملو. نجمو زايده مثلا المره هذه منعملوش ايلاينر avec l'aide de notre crayon de tout à l'heure نعملو un petit trait maintenant un petit trait maintenant ما حد شيء ne nous empêche de le faire hein. Il ne va pas remplacer l'eyeliner اما باش يحل le regard. Et à mon sens rien ne remplace l'eyeliner, moi je l'adore. Ben كملنا. سيدي ما عادنا مزال لا حوايج نمشطوهم من الفوق لازمهم بيانتو تحفيفه انا حوايجبي اما بور لانستون نخليهم هكاك. جو برون ما كولور ما باليت بور لي فاراسي هكا de la marque Hen ولا je ne sais vraiment pas la prononcer que j'ai trouvé fille Happiness. Voilà. نعاودو نمشطو مرة أخرى. عريضة برشا اي اوب نجيو بالكوتي الاخر نتاع البانسو اللي نلقاو في وسط الباليت وناخذو كلا كولور الفاتحه على الاخر اللي هي اون ديغي اون كريم كيما الجيل ونجيو نديوها تحت حواجبنا اي سا دون ان ايفي محليه على الاخر. انا ياسر يعجبني. فوالا انا راني ايديا يحلوا لي برشا مشاكل معناها مش كل شيء بانسو. باهي توا نتعداو الماسكارا. جو يوتيليزي الميوم الماسكارا هذايا اللي هو مسيو بيغ دو لانكوم. بصراحه ياسر يفلق زاده هذايا
partie Rénine, c'est bon, c'est fini. Je vous laisse voir. ديما نطلعوهم الحوايج توا نتعداو لما يمكن فعله اخر اللي هو مثلا notamment le contouring. Avant le contouring, comme je ne vais pas me contenter de faire uniquement le bébé cream, je vais rajouter une touche de fond de teint. Et voilà mon fond de teint est écrit. C'est ce MAC, la référence A19. A19 ou la NC16. Wallah, je ne sais pas, tout à deux références. L'autre مكتوبة. Je vous laisse voir. فما A19 ou NC16. ما نعرفش بالضبط انا هي لا ريفيرونس الصحيحه. دونك لو فوالا يا سيدي يا بنتي هذا عنده قصه الفون دو تان. انا كيف شريته ياسر عجبني، عندي برشا نحب ناخذه. قبله هو كان عندي ان فون دو تان لوريال زاده محليه، خاطرني ما عنديش ماركه معينه وما نبدلوش ودوكم الكل جمله راني بديتو شهاله بداله، وكل مره نبدل حاجه واللي يعجبني نستعمله وهذاك هو الموجود. La palette du contouring هذيا وناخذ 7 couleurs. اي سيدي استامبينا هاك الكونتورينغ بالكدا. نجيو maintenant نعملو ان برونزر. Le problème c'est que قميرة فصلت لي بالكاش نتاعو et je ne sais pas quelle est la marque نتاعو. Ah non si. La marque c'est Pretty by Flomar. Pretty by Flomar. عندي امل كبير اللي انا نلقى الخطا نتاعو باش نوريهولكم. اما ميرسي قميرة. دونك نجيو فوق هاك البلاصه نتاع الكونتورينغ et on va venir en mettre فوق. L'idée c'est de réchauffer le teint. العملية تمت بنجاح. مقعدلنا كان الخفيف ما تخافوش. نجيو توا ونعملو الفراجون تاعنا. جو vais utiliser terracotta de Guerlain رفيقة دربي تثبت على عملو بايحة سيلو. Et je vais mettre ici. توا مقعدلنا كان نعملو لو روج à lèvres. بالنسبة لو روج à lèvres je vais mettre un rouge à lèvres rouge bordeaux. Le bordeaux de Velvet. C'est deux couleurs. هذوما يشبهوا لبعضهم على الاخر اما هما ما يشبهوش لبعضهم. Les deux de la gamme Velvet de Bourjois. واحد numéro 8 والاخر numéro 15. علاش خاطر فما واحد اغمق من واحد. راح نوريكم كيفاش باش نعملوا. هوني تكمنوا لا توش نتاع الجلامور. دونك هذا الفاتح هو النيميرو 15. والثاني لو نيميرو 8 الاغمق. راكم باش تشوفوا توا كيفاش لو روندو باش يتحول. توا باش تولي لا توش فلور سنسويل. avec la gamme Velvet c'est que اول ما يتعمل ليكيد وما يشيحش بالوقت. دونك تعملوا خليه يشيح. ابري نجمو نصلحوا جميع الديفوات وقت اللي يشيح. dans le sens où اذا كان خرج من الاول تصلح. اما نقصد من بعديك تصلح تحب تزيد تغمق فما بلايص ماهمش كيف. دونك هذاك العز فيه. توا مقعد لي كان نعملو الهايلايتر. سي 7 باليت دو هايلايتر.
Weibo. Et je vais prendre la même palette de couleurs Bilika. Je vais prendre le doré, vu que elle a fait haja doré, glamour. Voilà. Pour moi, le tour est joué. Je vais mettre des boucles d'oreilles.